دايرة كاميرات partout، دايرة GPS للدراري باش ما يتلفوش، شنو دايره؟ كاين des tags، oui. كنبغي نعرف ولادي فين ماشيين، même في الدار كنبغي نشوف كلشي. المهم يمكن خوف مرضي، oui. دايره ليهم كاميرا في بيوتهم؟ باش نكون صريحه معك، مخليه ليهم زعما الحرية التامه، وما عمرني ما كنطلع على الكاميرا ديال بيتهم حتى كيكون شي حاجة nécessaire. باش نكون صريحه معك، surtout ديال بيتهم، حيت quand même راهم دراري وما يمكنليش نقتحم الخصوصية ديالهم. كاين ميثاق شرف بيني وبينهم، هما واعيين بهذه المساله. يمكن الا بغيت نقول لك امتى نطلع ليها، بالليل ملي يكونوا ناعسين وانا في ال tournage وتوحشتهم، كنمشي كنشوف وليداتي هما ناعسين، كنحس براسي راه بحال حداهم، كنطمن عليهم. بعض المرات مثلا طراو مواقف ديال مرة دخل عندهم واحد من صحابهم، je suis désolée انني كنعاود هاد l'histoire، المهم اشرف وايمن سمحوا لي كنعاودها. صاحبهم دخل وزعما ولادي كيلعبوا ال play مقصرين، وهو مشى بكل بساطه، مشى للبيرو ديالهم وهز فلوس ديال l'argent ديال ال prof ديال soutien à domicile كيجي عندهم يخدم معاهم في الدار، والخلاص ديالو ديال الشهر. مشى هز الفلوس ودارهم في un endroit ما يمكنش يكون طفل بريء يطيح ليه بالو ويخبي الفلوس تما، والوليد ما عارفش ولا راه كاينه كاميرا. donc مني ما لقيناش فلوس، و bien sûr السيدة اللي معايا في الدار امينه جدا، ديما حاطاني انا ولادي في عينيا، donc كاين شي حد براني يدخل شكون ما شكون. كانوا معنا الدراري كنا لاعبين play، كان obligé خصني نرجع للكاميرا باش نشوف. ديما كنطلع معاش دخل ولدي معاش خرج، ولا هذا الخوف بحال ركبني بقوة ما كنسمع الاخبار الواعره في الانترنت اللي كتخلع. كنبغي نطمن على ولادي. ولدي الا مشى لل cours ديال ال swimming. ماشي حاله مرضية هذه؟ ما عرفتش، واخا تكون مرضية انا ما باغاش نحيدها، ما نكذبش عليك. باش نبرا منها. نهار يديروا عيالاتهم ويمشيو لديورهم ويقادين براسهم، ديك الساعة من مراتو.